السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا في لاباج 24، الصفحة 24. إذن لنبدأ على بركة الله. Unité 1. Activité orale. Informer sur ses amis. شنو زعما informer sur ses amis؟ كيعطينا المعلومات حول الأصدقاء ديالو. هادشي ses amis الأصدقاء ديالو. D'accord? Ses amis. J'observe et je découvre. J'observe et je découvre. قبل هذا كنشوفو هادي. Qui est ton ami préféré? Qui est ton ami préféré? زعما qui est ton ami préféré؟ ما معنى qui est ton ami préféré؟ شكون هو الصديق ديالك المفضل؟ إذا لاحظنا هنا كاين واحد او وكاين واحد او هنايا. هاد او ديال التأنيث ملي كتجي من مور امي يعني صديقة. كي ton ami préféré صديقة. ها هي فين هنايا جوج ديال الجمل باش تعرفوا شنو كاين. كي ton ami هنا ما كاينش او، إذا صديق. بريفيري المفضل هنا ما كاينش او، هذا النعت هذا. إذا عندما نتحدث عن الذكر، الصديق الذكر. كي ton ami بريفيري كاين واحد او هنايا وكاين واحد او هنايا. هاد او هادي ديال التأنيث. إذا عندما نتحدث عن الصديقة الأنثى، كي ton ami préféré شكون هي الصديقة ديالك المفضلة؟ إذا نكملو. J'observe et je découvre. J'observe هي كنلاحظ. Je découvre كنكتشف. إذا هنايا ان بتي غارسون كي بارل، كيشير بيدو، هو كيقدم لنا المعلومات، كيقدم لنا الصديقة ديالو. هي هادي الصديقة ديالو كيقدم لنا شنو كتعمل، شحال عندها من سنوات، شنو كيعجبها تعمل، شنو كتعمل في حياتها، وفين من كلاس هي. اذا غنحاول ما امكن دابا هنايا باش كيفاش نعرفوا نقدموا الصديق ديالنا لشي واحد اولا لشي وحده. نقدموا الصديق ديالنا او الصديقه ديالنا كنقدموها. شنو كيقول لنا هاد البتي غارسون؟ هاد البتي غارسون مسمي فريد. مزيان. كيقول لنا voici mon amie Fatima. Elle a 7 ans. دائما ملي كنبغيو نشيرو لشي واحد اولا لشي وحده بأداة الإشارة بالفرنسية كنقولو فواسي، يعني هاد لاحظتي ها هو كيشير لنا. دابا هاد فريد هذا كيهضر معنا حنايا اللي كنشوفو في الليفر. وشنو كيقول لنا؟ كيقول لنا فواسي يعني هادي، كيشير على هاد البنيته هادي وكيهضر معنا. كيقول فواسي. دائما ملي تكونوا كتهضروا مع شي واحد وكتشيروا على شي حاجه كتقولوا فواسي، هادي اولا هذا بحال فواسي. صافي. فواسي مون امي فاطمه. هادي هي الصديقه ديالي فاطمه. الا عندها. الا داكوغ. هاد الا عندها صافي. الا 7 ans عندها 7 سنين. مزيان. فواسي مون امي فاطمه. الا 7 ans. هنا كيزيد يعطينا واحد المعلومه اخرى. كيقول لنا مون امي ام لير. مون امي ام لير. الصديقه ديالي. باش عرفنا الصديقه ديالي بهاد او. داكوغ. مون امي ام كتحب تقرا. مون امي ام لير. هنايا عاود كيعطينا معلومه. elle fait du karaté. elle fait du karaté. اذا اي شي حاجه ملي كيعملها شي وحده ولا شي واحد كنقولوا elle fait du karaté. D'accord? Elle fait du natation. de la natation. يعني ملي كتكون كتعمل السباحه. D'accord? مزيان. هنايا troisième année primaire. troisième année AP هي année primaire. حنا نشوفوهم في الاسئله والاجوبه. D'accord? دابا نشوفوا هاد الاسئله. جو ريبون او كونسيني. لي كونسين هما هادو، هما لي زيماج لي كونسين باش نعرفو هما لي زيماج اللي كيكونوا كيتكلموا، كيتسموا لي كونسيني. يعني عندك واحد الصوره ولكن فيها الهضره، يعني كتكلم، كنسميوهم لي كونسيني. بالحق ملي ما كتكونش الايماج فيها الهضره فيها كتابه كنسميوها ايماج. بالحق بما ان ايماج فيها كتابه كنسميوهم لي كونسيني. داكوغ. باش تعرفوها. صورة ناطقة يعني صورة فيها كلام. صورة ناطقة هما لي كونسيني. عقلوا اليوم مزيان. السؤال هنايا كي فاطمة. كي فاطمة. هاهي فيا كي فاطمة.
السؤال الأول كي هي فاطمة؟ الجواب هو كي هي فاطمة. شنو زعما كي هي فاطمة؟ دائما ملي تكون باغي تقول بالفرنسية شكون، دائما هي كي هي. شكون هي كي هي. صافي ملي تكون كتقول كي هي زعما شكون هي فاطمة. كي هي فاطمة؟ إذن شنو خصنا نقولو؟ فاطمة إي لامي دو فريد، يعني فاطمة هي الصديقة، باش عرفنا الصديقة بهاد أو، هي الصديقة ديال فريد. إذن كي هي فاطمة؟ فاطمة إي لامي دو فريد. La deuxième question هي quel âge a-t-elle؟ quel âge a-t-elle؟ شنو زعما quel âge a-t-elle؟ بشحال من سنة عندها. دائما ملي كنهضر معاك انا نتينا اللي كتسمعني، ملي كنبغي نقول لك بشحال من سنة عندك كنقول لك quel âge as-tu؟ quel âge as-tu؟ بالحق انا بلي انك كنهضر معاك وكنقول لك هي بشحال عندها من سنة كنقول لك quel âge a-t-elle؟ عاد تجاوبني نتينا تقول لي هي عندها 7 سنين. Elle a 7 ans. Elle a 7 ans. Mezien. Deuxième, troisième question. Elle est en classe. Elle est en quelle classe? Elle est en quelle classe? D'accord? Elle est en quelle classe? يعني هي شمن كلاس دابا هي؟ Elle est en quelle classe? غتجاوبني نتينا غتقول لي elle est en troisième année primaire. AP. Troisième AP. Elle est en troisième année primaire. D'accord? هي في الكلاس الثالث ديال هاد الليفر اللي كنقراوه. مزيان. دابا هنايا السؤال اللي من موراه j'écoute et je réponds aux questions. j'écoute et je réponds aux questions. شنو زعما j'écoute؟ كنسمع انا كنسمع. و هادي و عقلوا عليها و et و داكوغ. et هكذا كتنطق ردوا بالكم et و. Je réponds كنجاوب aux questions على الأسئلة. Comment s'appelle le garçon qui parle? Comment s'appelle le garçon qui parle? شنو مسمي الولد اللي كيهضر؟ Alors كيفاش كيكون الجواب؟ Le garçon qui parle s'appelle Farid. Le garçon qui parle s'appelle Farid. D'accord? ها هو. Le garçon qui parle s'appelle Farid. الولد اللي كيتكلم مسمي فريد. D'accord? Deuxième question. De qui parle Farid? De qui? هاد كي دائما كتفعل قلت لك كتستعمل بنادم. De qui؟ ماشي دو كوا. دو كوا كتستعمل الاشياء. دو كي كتستعمل بنادم. كي. على من كيهضر فريد؟ على من كيهضر فريد؟ داكوغ. اذا شنو الجواب؟ فريد بارل. فريد كيهضر. فريد بارل دو سون امي فاطمه. ردوا بالكم ملي كنقولوا كنهضروا على شي وحده بنت كنعملوا او في الاخر. دو سون امي فاطمه يعني فريد كيهضر على الصديقه ديالو فاطمه. فريد بارل دو سون امي فاطمه. مزيان. هنايا السؤال لا ديرنيير كيسيون شنو كتقول؟ كيل زانفورماسيون. علاش قلت زانفورماسيون؟ لان اس مع اي كتقرا زد. هذا كتسمى لا ليزون. مع الوقت حنا غادي نعرفوها. Quelles informations donne Farid sur son ami Fatima? Quelles informations donne Farid sur son ami Fatima? زعما شنو هما المعلومات اللي كيعطي فريد على الصديقة ديالو فاطمة؟ إذا المعلومات فريد نو دي نو كيقولنا لنا نو دي لاج العمر دو سون امي. Qu'est-ce qu'il fait يعني شنو كتعمل. et en quelle classe elle est. et en quelle classe elle est. صافي يعني فريد كيقولنا العمر ديال الصديقة ديالو وشنو كتعمل. qu'est-ce qu'il fait. d'accord. et en quelle classe elle est. d'accord. مزيان. alors هنايا لا dernière question شنو كتقول؟ اسباس بروجي هذا كتعملوه مع بعضياتكم في لاكلاس. كنعدلوا واحد الدوسيي واحد الملف شنو فيه كنعملوا فيه شنو كنعملوا الاصدقاء ديالنا شكون هو. كتعرف دابا نتينا كتعرف الاصدقاء ديالك بالاصدقاء ديالك اخرين. يعني هذا الصديق ديالي الاسم ديالو بشحال في عمره
فهمتيني؟ مشيني فهم شحال في عمرو، شنو كيعمل في حياتو، هاي شنو كيعمل في حياتو. يعني تتبع عطيني واحد الدوسي بحال هاد التصاور هادو بحال لي كونسي، كتقول له فواسي مون امي فلان فلاني، عنده اولا عندها اذا كنتي عاد تهضر على الذكر غتقول الا عنده 7 صافي. اذا كنتي كتهضر على بنيته اسمحني، ها هي اذا كنتي كتهضر على الذكر الى 7 هكا تنطق الى 7. اذا كنتي كتهضر على بنيته كتقول الا 7 صافي. بحال تقول فواسي، عرفت ماشي دوسي بحال هاد المنظر هذا، تقول فواسي مون امي فلان فلانيه ولا مون امي فلان فلاني الى 7 ولا الى 8 على حسب شحال في عمرو. شني مون امي شني كيعجبو يعمل، مون امي ام جوي ولا ام اي حاجه، ام فيغ لي كورس، شني كيعمل في حياتو، il fait ولا elle fait. و il est en classe بحال دابا هكذا تقول il est en classe 3e AP بحال اللي كتكرتي، اولا هي كتقول elle est en classe 3e AP بحال هاد المنظر. وكتعدل هاد الملف هذا كتقول كيقول لك كولوري طون دوسيي واكروش لو زعما هي علقو، اكروش لو او مور في الحائط. يعني كل قسم كيكون عنده واحد الحائط، ولا كل مدرسه كتكون عندها واحد الحائط كيتعلقوا فيه الاعمال ديال التلاميذ او مور كوم تي كاماراد، فحال الزملاء ديالك ولا الرفقاء ديالك اللي كيقراو معاك في لاكلاس. وشكرا.